يا عسلامة، مرحبا بكم. اليوم قيدنا البارح، قيدنا الأولاد في ال Islamic Center كيف ما قلت لكم باش يتعلموا القرآن pour samedi dimanche. كانت فكرة صديقتي وئام، شجعتني، يا أخي جبنا صغيرات نهار السبت ولا حد من 10 الماضي ساعة. Vraiment يعطيها الصحة، تشجعتني وشجعتها. صحيح قعدنا ندولشوا منا ومنا، اما انا بصراحة نشجع على الحكاية هذه خاطر وليداتنا في الغربة لازمهم يتعلموا القران وكل شيء، يواظبوا على القران والصلاة وكل شيء. شوية هكا نحن كي نهزوهم نرتاحوا، وزيد هما يعاونونا خاطر ساعات الام تبدا تعب، البو يبدا تعب من الخدمه، منا du coup تولي باخله وكل شيء. Donc فكرة طيبة ان نشجعوا وليداتنا باش يتعلموا القرآن ويمشيوا المدرسة القرآنية، وما هيش غالية الحقيقة، سوم هي بالنسبة ل deux enfants 520 باهية الحقيقة، ماهيش خايبة حتى تعرف، ويتعلموا القرآن ويواظبوا على الصلاة. حاجة باهية على الناس الكل اللي في الغربة باش اللي كان عندهم l'opportunité باش يقيدوا وليداتهم في المدارس القرآنية. Hi baby. الأخرى كيف ما تشوفوا فما برشا programmes. يعطيهم الصحة، حاجة طيارة، حلقات حلقات. Who is the person? عاملين البنات وحدهم والاولاد وحدهم، donc ماشيين نجيبوا في القطوسه الصغيرة وبعد نهبطوا للاولاد. حاجة حلوة هكايا، محلاها، نظيفه، عاملينها. وهاني نقول لكم اللي يلقى l'opportunité باش يعملها يعملها. كيف ما تشوفوا هنا شو يوسف عاملين حلقات حلقات. اي تلقاهم في الحوانت، شو اسمه، خال خالي. هذا groupe تاع البنات هنا، وانا توا هابطة باش نجيب باش كملوا déjà normalement مازالوا يمكن 2 3 minutes ونجيبهم ونروحوا. وكيف ما قلت لكم انا عملت فولاره اليوم، ماهيش فولاره vraiment vraiment، اما البارح خرج لي قال لي بربي ورد حجاب، قلت له باهي، يعني وريت حجاب اليوم. الطريق هذه فازة تاع الفولاره البارح وئام ريتها عملتها، يا اخي عملتها تبعتها عجبتني. sujet اللي عنده l'opportunité باش يقيد صغيراته ما تبخلوش عليهم. هاو باش نوريكم شوية، نسمع في صوتهم لهنا. تسمع ريتو محلاهم، تبارك الله عليهم. Bonjour bonjour bonjour، شنو احوالكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. اليوم ماشيين مع الاولاد يقراوا في المدرسة الاسلاميه. كيف ما تعرفوا قيدناهم وكل شيء وبداوا الجمعة هذه. الحقيقة فرحانة برشا اللي هما تقيدوا في المدرسة الاسلامية القرانية كي تعرفوا شوية حاجات. ولادي ليه في ال level 1 عادة. حتى هذوما level 1. لا هبطوا l'âge. كيف ما تشوفوا هذايا الجامع شيرة الرجال. شيرة النساء وحدها. قيدنا الصغيرات وهنا توا باش نخرجوا من الجامع. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. Not everybody supposed to go down. Not everybody. الصلاة. حي على الصلاة. إن شاء الله, on Friday, church for this Sunday and Saturday. Let's go to Arby's or whatever. جو الصغيرات اليوم شيخوا عجبهم الجو، توضعوا علموهم الوضوء، الفاتحة اليوم، عملوا جو. والله فرحانة، أنا سألتهم قلت لهم شنو فرحانين وعملنا جو وشيخين. نقول لكم إن شاء الله نهاركم زين، وما تنساوش بالطبيعة كالعادة partage و j'aime و j'adore و abonner وكلهم عملوهم. يلا استنونا في الفيديو القادم إن شاء الله، وتنوريكم الجامع كيفاه منظم من برا زاده. Two times hot. كيف ما تشوفوا هذا المسجد من برا فيه playground. We've been there. وان شاء الله باش نعملوا volunteer زاده، سالناهم وقيدنا باش نعملوا volunteer. Someone's playing. Like a big man. هيك محليها نظيفة، برشا صغيرات برك الله اليوم معبي par rapport للبارح. Donc هذاك هو، ان شاء الله ربي يعطيهم الوقت الطيب وربي ينجحهم. يلا sur ce نقول لكم نهاركم زين و big love، واستناونا في الفيديو القادم.